أحلى شيء في الدنيا يا بيك هو الكسل. الله عليك يا أبو درويش. عندك علم يا بيك إيش عم بيصير هنيك؟ بدهم يخطبوا أحسان بيك لسوريا خانم. كنت محسب بس أنا عندي علم. وليش بقى؟ يعني أنا أبو درويش بيحكوا كل شيء قدامي، بحسب ما عاد عنده خبر غيري أنا. هالمرة ما زبطت معك يا أبو درويش. بظهر علي ما عبد درويش على المزبوط.